شوف معايا هذه اللقطة هذه، الجمهور الجزائري كيبكي وكيشدوا واحد الفلوس وكيقول لك بان الماتش مبيوع. اول فريق او جمهور او منتخب كيخرج من هذه المنافسة هذه وكيدير اعمال الشغب وكيدابز مع المنافس ديالو كما داروها هما، كتشوفوهم هنايا دابزوا مع نيجيريا، دابزوا مع الحكم زيدان ولد زيدان، وبدا حتى هو كيتعنتت عليهم تما. ها انتم شوفوا الجمهور الجزائري شنو دار في المدرجات، وشوفوا شنو كانوا كيديروا مع رجال الامن. الصراحة هادشي اللي دار غير مسبوح. الا تشدات شي كاميرا ما تقولوا لناش عاوتاني بحال مول les couches. علاش اللي دار الذنب يستاهل العقوبة. عندك الحق تعبر على الراي ديالك، تقول ياه لا ما كانش خاصهم يديروا، ما كانش، ولكن باش دير اعمال الشغب ماشي من حقك. الا قلتوا الماتش مبيوع، الماتش مبيوع، ومن بعد كاين عندكم حل واحد، هو غادي تمشي للرباط. نتوما دابا فين كاينين؟ في مراكش. غتمشيو للرباط، حيت في الرباط كاين المقر ديال الفيفا. سيروا حطوا الشكاية ديالكم تما، ومن تما الباب الحباب. مبروك لنيجيريا، وهي جاية عندنا ونتفاهموا معاها، وان شاء الله ما يوقع ليناش كما وقع مع المنتخب الجزائري، حيت المنتخب الجزائري كان كيشجع والو، ولعب اليوم والو، ما كان حتى شي منتخب كيلعب امام نيجيريا. نتلاقاو في فيديو جديد، تهلاو.